والله بورجيها لصاحبه. صورها؟ ايه. خليها عم تصور. طفي لي الإنارة. بلا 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 بلا. الله لا يوفقه، سيارة يا عم يحطها على ربع ساعة. ليك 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 ليك. الله لا يوفقك، الله لا يوفقك مثل ما عم تضر العالم. طيب مين صاحب مين؟ هلا هلا جارنا بعرفه. صاحب سيارة عايز الله الخلق. ابن اختها لأم غازي. ابن اختها لأم غازي. هلا هلا هي عايز بخشوا من الفقر، بدي عم يشتغل على تاكسي، عم يكسروا له اياها، الله يبعد تكسير ايديهم. ليش ما كسروا هذوليك؟ هلا هيك اجت قدامهم. وهي حاطط بشار، صورة بشار. لا هي مو حاطط صورة بشار. والله العظيم.